Hello hello البنات، صباح النور، صباح الورد والفل والياسمين واي حاجة زوينة كنهدى لكم قناة جليلة ام زولا. حبيباتي، جيتكم فيديو جديد. راني خدام على القناة بالمسانده ديالكم، بالمعاونه ديالكم. تنتمناو تساعدوني، توقفوا معايا، تبارطاجوا les vidéos ديالي، تكثروا اللايكات، ديروا حركات l'explore. حبيباتي حبايبي، نموت عليكم. تكثروا ليا les abonnés. اللي abonné معايا كنقول له شكرا، اللي باقي ما مابونيش معايا تنقول له فضلا وليس امرا دخل القناة ديالي، تابونا معايا، بارطاجيها، دق الجرس، فرقع الجرس، شرشمه باش يجيكم دائما القناة والجديد ديال جليلة ام زولا. حبيباتي، هاد ال vlog اليوم غنمشي للقنيطره. الصراحة المرة اللي فات خرجنا راجلي المهدية وما صورتش، واليوم اغتنمت الفرصة انني غنمشي مع الاصدقاء والحباب الزينه، نمشي وندير واحد ال vlog مطرطق، تشوفوا مهديه كيفاش دايره، تشوفوا الاجواء، تشوفوا les cafés ديالهم الرائعة ديال الحوت très fraîche. بقاو معايا. الحرارة اليوم، الحرارة الحرارة بالجهد وبالمعقول. انا ملي كنبغي نمشي مهديه ولا البوزنيقه، دابا الطوموبيل عرفتوني بعتها، دعيو معايا يسهل عليا ربي شي طوموبيل nouveau ان شاء الله باذن الله. كنمشي في inDriver البنات، كنركب في inDriver، كيدي بواحد الثمن زوين، كتكوني اربعة البلايص، كيتقام رخيص بزاف والله. شكرا للمجهودات اللي كيديروا هذا المركوب، بحال Uber، بحال كريم تاكسي، بحال الو تاكسي، بحال inDriver. كاين بزاف ديال les applications ولكن vraiment تينفعونا. حتى الطاكسيات توجه لهم تحية كبيره، ولكن تيتنفخوا علينا وكيتصابوا في هذا الصيف كتكون الخدمه، ولكن inDriver الو كتحتاجيه كيديك فين ما بغيتي. هادشي اللي كاين البنات، بقاو معايا تشوفوا هاد ال vlog ديال المهديه. Voilà البنات، انتم عرفتوا فين جيت. جيت المهديه، احلى vlog ان شاء الله. Voilà البنات، حنايا وصلنا للمهديه. راكم عارفين ال circulation كي دايرة وكتكون عامره، لان مدينة رائعة اللي كتجي قنيطره. هذا هو البحر اللي عندهم وكيلتجؤوا ليه كاع المدن اللي قرابين منه، يعني كيكون عامر البنات. Voilà البنات، انا وصلت للمهديه encore، جيت ال café، ال café اللي قلت لكم، ها هي مرزوقه، كتعجبني، الحوت فيها رائع البنات اللي كناكل فيها الحوت. احسن قهوة في مهديه، واعره، مرزوقه، خطيره، فنه، رائعة البنات، جو رائع البنات، جو رائع. ديما ديما مهديه top number one، زوينة والله. Voilà البنات، هي هذه مرزوقه ديال الدخلة ديالها هادي. البنات، هي ديال القهوة كتكون عامرة ولكن راه كتكون خطيرة بزاف، مزالة. Voilà البنات، حنا الفوق la terrasse، نتوما معايا في ال vlog. احلى كافي واحلى بلاصة الحوت هي مرزوقه، فنه، en face مع البحر. Voilà البنات، شوفوا شنو خدينا. خدينا friture مقلي، خدينا سوشي، خدينا à la grillade، خدينا هذا غزال البنات، يحمقني، رائع، هذا زوين بزاف. احلى restaurant مرزوقه ديال الحوت، top number one البنات. والله كيف ما قلت لكم البنات، عندهم poisson fraîche وغزال البنات ولذيذ، فن. خدينا friture ديال الحوت، خدينا à la plancha، خدينا سوشي. السوشي ما ناكلوش، لا ناكلو اختي، عندهم واعر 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 واعر، زوين بزاف. وعجبتني هذه بزاف، كيعطيو هذه la sauce soja ولا sauce tomate، كيعطيوها مع الريزيتو، فيها فواكه البحر كاملين. وهادو هما les plats اللي خدينا البنات: à la plancha، سوشي، friture. Oh là là، عرفتي كيفاش كيحطوها لينا هادو؟ كيجيبوا هذيك راهي كيديروا فيها ال poireau سخونه وكيحطوا فوق منها داك ال friture ديال الحوت مقطعه وكديريها فوق الرز والرائعه واحلى مرزوقه. تغدينا، حنا غاديين البنات. عامره مهديه البنات بزاف، عامره بزاف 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 بزاف، ولكن غزاله رائعه كتعجبني. انا هاد ال vlog درت لكم خصيصا اللي بغى يطلع المهديه يعرف فين ياكل وفين يمشي ويجي. دابا نمشي نتقهواو البنات. الدنيا هنا كاين ساندويتش اللي بغى شي حاجه. Voilà المهديه هي هادي البنات. شي الناس كاين مبحرين في عامره، عامره بزاف. تقهواو هنا في ليالي العمده. ها هي البنات، من بعد ما جينا المهديه تسارينا كلينا استمتعنا بالوقت ديالنا، قلنا نجيو نتقهواو، نجيو نبسطو شويه. هاد le restaurant ليالي العمده رائعه، top number one. اجيو تكتشفوها معايا وتشوفوا احلى وقيته. شكرا. إذا راحوا سيزيد، إذا راحوا جليلة بيروح خلى يطير. أصلا حلو التغيير، أصلا حلو التغيير، أصلا. أحلى جليلة في العالم راح هتفيسي لما جليلة. الله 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 Voilà البنات، انا يلاه دخلت، عييت فيا النعاس، يعني من الصباح خرجنا، داز واحد النهار غزال، une journée inoubliable في قنيطره مهديه، داز غزال. وريتكم البلاصه اللي كناكل فيها الحوت وفين مشيت، يعني مشيت نتبحر، مشيت غير نتسارى البنات. كنموت عليكم، كنحمق عليكم. بارطاجيو ديال القناه ديالي، كثروا من اللايكات، اللي باقي ما ابونيش تابونا معايا، وتنموت عليكم. جليله ام زولا، تصبحون على الف خير.